Coucou les filles, j'espère راكم bien, راكم غاية, راكم ملاح. اليوم جبت لكم نوفا فيديو كي راكم تشوفوا لي فيه. راني رايحة سونتر كوميرسيال سينيا. راني رايحة pour voir le deuxième magasin تاع كيابي باسكو في لي ريزو سوسيو تاعهم كيلكو سوا في الانستغرام ولا في الفيسبوك ils ont lancé بلي le 10 سبتمبر le jeudi غادي يحلوا لو دوزيام ماغازان تاعهم في الثانيه. راني رايحه وهاد لا فيديو فيها دو بارتي. لا بروميير بارتي غادي ندير لكم ان تور في الماغازان كيابي ولا دوزيام بارتي غادي نوري لكم كاشاشيت كيلكو سوا من كيابي كيلكو سوا تاني لي زوتر مارك وثاني شاشيت افون باسكو افون شريت اللي يتبعوني في الانستغرام يعرفون باللي اشاك فوا نمشي نبارطاجي معاهم في ستوري يعرفوا مي في اليوتيوب ما على بالهمش بور سا كنت نبارطاجي معكم ميم لي زاشا اللي درتهم قبل سيدار ماشي كيابي خاطي قبل وميم كوسميتيك شاشيت باسكو طحت في ماغازان بيتو ماشي طحت في ماغازان داك ماغازان انا عارفه مي افون ما كانش يبيع كوسميتيك كان يبيع غير لي بارفان وشوكولا وهاد الخطره راه يبيع كوسميتيك وراه يبيع ديك الصوالح كوسميتيك شابين صلبي بزاف وغادي بارطاجي معكم على فان تاع لا فيديو غادي نوريكم كاع كوسميتيك شاشيت من عنده هاد المغازان اللي جاي في سونتر فيل. قعدوا معايا حتى لا فان تاع لا فيديو باش تعرفوا هاد المغازان وين جاي ومغازان يدير صوالح شابين بور لي فيتور ماريي اللي بغاو يدو صدر خطبه ولا كمال ولا حاجه كيما هكا يخدم دي باك شابين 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 بور لي فيتور ماريي ولا بور ان كادو با اوبليجي فيتور ماريي مي بوكو بلوس انا شفت بزاف لي في العرايس يروحوا عنده يكوموندو صدق هي ورجلها ولا هي ولا فيونس تاعها يروحوا يشروا عليهم بزاف سي بور سا قلت لي فيتور ماريي كملوا معايا لا فيديو حتى لافا. هادو سي دي جو داروهم جدد كيما هادي بنتي تلعب فيه سي 200 دينار وكاين دي جو وحدهم كيما هادو كاينه يفي تشد تعطيها 200 دينار تعطيك ان جوتون وكاين لا غير هكا دير 100 دينار ويلعب وحده. maintenant les filles غادي نوريكم شريت من عند ماغازان كيابي باسكو شرا مون ماري يعني شريت
اي ميم شينال سيدير ما في شينالها. اي اوسي غادي نوريكم شي من عند ماغازان بير اند بير، كان هو تاني دي بروموسيون، جو بونس مازال دايرين لي بروموسيون. وتاني في الجي كنت دو باساج في الجي، رحت سونتر كوميرسيال باب الزوار دخلت اسي واكيكي كانوا دي بروموسيون، شريت لبنتي دوك نوريكم. بلوس كوسميتيك تاني شريت كوسميتيك عند ماغازان يبيع صوالح شابين، يبيع بوكو بلوس صوالح سي دي برودوي فرونسي، سيدير كوسميتيك بوكو بلوس فرونسي. هو يبيع كوسميتيك هو سموه كونفيسيري دو بونور. هو يبيع توتكي غاتو شوكولا، اوسي يبيع توتكي كوسميتيك شامبوان ابري شامبوان لي كريم لي بارفان. المهم هو يبيع كلشي صوالح شابين. اي اون بليس غادي نوريكم شي تاع صوالح اخرين تاني، قعدوا معايا حتى لافان باش تشوفوا كاع صوالح شريتهم ونقولكم بيان سور لي بري اي لادريس. نبداكم بالاول بالكيابي. نبداكم لي في لي فيتمون تاع الكيابي. شون كيابي غير باش نقولكم ماغازان كيابي هذا حل في الثانيه، حل لو جودي à 14h où il y avait beaucoup de monde. Je pense ما كاش داير فريمون دي بروموسيون، مي vu que ماغازان كانوا بزاف يستناو فيه كيابي تاع وهران. ماغري كو كان حل كيابي في سيدي يحيى، سونتر كوميرسيال سيدي يحيى اللي جاي في ياسمين، مي لي جون جو بونس ما يعرفوش تاع سيدي يحيى، كانوا يقراو تاع السينيا، وتاع السينيا هو لو بلو كونو. الوغ يافي بوكو دو موند، ان موند فو زعما لا شين لا كيس حتى عند الدخله تاع لا بورت، يافي فريمون بوكو دو جون اللي جاو سبيسيالمون بور كيابي. سيدير لي ماغازان الاخرين كانوا فيهم الناس، مي بوكو بلوس كيابي هو اللي كان معمر. الوغ غادي نبدا لكم باش نوري لكم شاشريت هادو هما، ونبدا لكم نوري لكم بلا بياس. ما وريتش تاع راجلي، جو بونس كو اوني توس دي فام ولا دي مامون، ما بغيتش نوري تاع راجلي، قلت زعما سي با امبورطون. هو شرا ان بونطالون اي شوميز، شراهم شابين بزاف، ان بونطالون جين اي شوميز شابه شراها. دوك نوريكم انا شاشريت. الوغ نبداكم الاول بهاد لو بول، فوالا تشوفوا هذا بول شريته انا ليا. لو بري تاعه شريته فوالا، شوفوا لو بري ني با دي تو شير، هو كان 1100 دينار، ماشي غالي. ها هو لو بري تاعه 1000 دينار ولا 1100 دينار، ماشي غالي. هذا شريته اكس ال اللي فيها فوالا كيابي، ماشي تاع سامبل تاع تو لي جور تاع خدمه، الي سامبل جايه كيما هكا، جاي تيسي هكا كيما تشوفوا هكا فيه هكا هادو لي بتي بوين في المون في الكوراي في النوار في البوردو. مي لو تيسي شباب عجبني، وشريتها اكس ال. تاني شريت هاد لو بول الثاني عجبني، جاي سامبل نحلها لكم هنا. هذا شريته موانش على الاخر، شريته 750 دينار باش تشوفوا لو بري، وشريته اكس ال يعني با شير دو تو با دو تو، هو ماشي غالي سي بيان. وعجبني باسكو تاع تو لي جور تاع خدمه، تكون نحلها لكم هكا باش تشوفوا هكا. ايوا هكا نحلها نوريكم، نحلها هكا شوفوا. هاولا هكا يجي لي فيه، مازال ما قدرت اشوفه، مازال ما لبسته. هاولا جاي شباب، جاي كوطون، جاي مليح. هادو لي بيل شفتهم ليا مع كيابي، نقول لكم البونطالون ولي لا توني تاع بنتي. الوغ لو بونطالون لي في شريت هذا جاي في الكري، كان خاصني واحد في الكري، عندي في التجين، عندي في النوار، عندي بليزيور كولور. في الكري هذا فرونسي ما كاش عندي، كان عندي في الكري كلير. شوفوا شريت تاي 46 جاني بيان، ولو بري تاعه نورمالمون سي 1800 دينار. ها هو لو بري تاعه باش تشوفوا. دو فاصون كيابي صوالحهم ماشي غاليين، هذه حاجه مليحه. ولا كاليتي كيما قلت لكم الي بيان، اني با مال، مليحه لا كاليتي، يصبر لك مليح. انايا جي لابيتود نلبس كيابي، ولا فيريتي صوالحهم يقعدوا لي، ميم نغسلهم بليزيور فايتو لا كولور ما تبدلش. وتاني لي بونطالون ولا لي روب ولا كيلكو سوا لقاش نشريه ما يقعدش يدير هذاك
ما يطلقش الشعر ولا يدير هكا يدير هكا. مهم لو تيسي يقعد يشد روحه. هذا بوغ لو بونطالون اللي شريته. دروك نوريكم البنتي شريت لها. بنتي شريت لها ان بول اي ان بونطالون. نوريكم ونكمل مع كيابي باش نوريكم صوالح اخرين. بوغ ما في لي في شريت لها هاد لو بول. شريته 4 ans. راني نشيلها 4 ans دروك ماشي نشيلها 3 ans. توجور جاها بيان 4 ans وجاها بيان. او ديبي باباها خاف قال لي 4 ans يبان صغير، قال لي كبري لها. قلت له لا ما نكبرلهاش 4 ans بالي هذاك هو. الوغ جاها بيان، ما جاهاش جوست مي جاها بيان. لي بري تاع هادو لي في سي 550 دينار. جاي في بلو نوي ان كا vous voulez voir la couleur c'est en bleu nuit. وهادو لا كولور نورمالمون راها تبان كاتبين مور لوف. ومام هي عجبها بزاف لبساته وبغاش تقلعها لي. دروك لو بونطالون شريت لها ثاني بونطالون شريتها في 4 دوك نوريه لكم نقلبها لكم نوري لكم. ولو بري تاعها ها هو لو بري تاع شريته 1400 دينار. توجور 4 لي في كيما قلت لكم راني كبرلها في لاج 4 ولو بري تاعها سي 1400 دينار 8 اورو. اون كا فو شيرشي اون اورو سي كومبيان سي 8 اورو. دوك نوريه لكم كي جاي. هذا هو اللي فيه لو بونطالون اللي شريته لبنتي. جاي اون تيسو ما جاش اون جين باش تعرفوا. يبان اون جين مي هو ني با اون جين. هنايا تاني هادو لي بوش غير هكا دي غير مخيطين ما كاش دي بوش. وهنا عجبني باسكو ما فيش ني سانتور ni ni fermeture plutôt ni وين دي لا سانتور ni la fermeture ni rien du tout. طلعي لها هكا وتلبسها. وانا بور ما في جي بريفير نلبسها هكا لي بونطالون اللي يكونوا يطلعوا ديريكتومون ما فيهم ني لا fermeture ما والو. يجي بلي براتيك ليا باش نلبسها لها. وكيما قلت لكم لي في لي بري تاعه شريته 1400 ولاج درت لها لاج دو 4 هادو بور كيابي. دوك نوريكم لي زوتر مارك ولي زوتر ماغازان شريت عليهم. Le magasin les filles بو انبير كندير بروموسيون بور لي تيشيرت كنديرهم كاع 100 دينار. انا عجبني هذا اون بلون جاي سامبل كاع بلون. وانا خدمه تاع يدي شوفوا كي جاي هنا هذه كاع لها جو بونس لها لا مود شفتها منيك سدير عند كاع لي مارك يابي زارا كاع حاطين هكا لي تيشيرت. وهنا يجي هكاك شغل مقلوب هكاك شغل تي قلباته même pour les enfants دايرينهم عند لي زونفون عند لي زوم اي عند لي فام. وهنا جاي سامبل. وهنا الخدمه عجبني شوف دايرين كوم كوا هذه باليت تاع فار بوبيير هذا بارفان وهذه ماسكارا. وهنا جاي ميك اب اون فيلك. عجبني جاي شباب ونلبسه بوكو بلوس بور لي ويكاند لي سورتي هكا. هذا ما نخدمش بيه مي عجبني بزاف وشريته. ولو بري تاعه كان داير بروموسيون دايرينه 1000 دينار كاع داير 1000 دينار. وانا شريت اكس ال ولو بري تاعه 100 دينار ماشي غالي. هاد لو بول لي في شريته غالي شريته 750 دينار. مش سي با اسكو كان دايره بروموسيون ولا لا مي عجبني بزاف. عجبني هاد الديسان هكا يلعبوا لي زانيمو يلعبوا في الميديا دي لوف ديس جيم. وعجبني تاني لو بوش لي مونش تاعه شوف كي شابين عجبني بزاف. هاد لي مونش شفتهم تاني في كيابي دايرينهم هكا خادمين هكا دي تيشيرت. هاد لي مونش عجبني بزاف ودرت لها لاج 4 هي 3 ا 4 و لو بري تاعها كيما قلت لكم 750 دينار ماشي غالي. وعندهم بليزيور كولور وكاين بليزيور موديل تاع لي بول ولا تيشيرت 750 دينار. دروك لا جيب هي اللي عجبتني بزاف. لا جيب هبلتني سيتير مشيت تاعها عجبتني بزاف هاد الموديل هكا. وشريتها لها باسكو قعدت نقول ما عندهاش دي جيب اون جين. كان عندها اي سو جيب صغارت عليها وقلت نشيلها تاني نوتر جيب. هذه شريتها شويه انا ما بارابور لي بري تاع لي فيتمون تاع لي زونفون عندهم هذه شويه ما شويه ماشي غاليه بزاف مي بارابور لي زوتر سيتير لي زوتر ارتيكل شويه غاليه سي 2250 دينار. عندهم لاج حتى ل 12 ان كا تبغي تشري بنتك عندها 10 12 عندهم لاج حتى 12 وشابه بزاف. شوفوا كي مخدومه نوريها هكا. هنا ما ندير لها الباساج باسكو نورمالمون تجي هكا هذه هاي مازال لبستها لها. انا قلت نلبسها ميم في الخريف نديرها مع هذه لي بافان بيضين تجي شابه. هاي لا
لي في دروك كملت لكم كاع من لي زاشا اللي شريتهم كلكو من عند كيابي في سينيا ولا من عند انسواكيكي تاع ماغازان تاع الجي تاع باب زوار. دروك غندير لكم لي في تاني واحد اخرين شريتهم سيدير توجور رانا قاعدين في لي فيتمون في لي فيتمون مي شريتهم عند دي ماغازان ماشي غاليين وهاد الماغازان كنديرهم بروموسيون ولا على باز ما يبيعوش غالي. نبدا لكم هاد لي شوسور سي دي ساندال شريتهم من عند ان ماغازان في بولفار امير عبد القادر. هذا ماغازان يبيع سبيسيالمون لي شوسور سيدير كندير لي ساندال كندير بروموسيون في كو ليتي غادي يروح دير لي ساندال بزاف بروموسيون تاع 2500 ردهم 1500 و تاع 4000 كنديرهم 2500. المهم انايا شريت هادو هو كنديرهم 2500 وخلى ولا سيدير دير بروموسيون كاع دايرهم 1500 صدق كاع لي ساندال اللي عنده ولا لي شوسور اللي عنده 2500 ردهم 1500 بروموسيون. وانا هذه عجبتني بور دو شوز. لا بروميير دي شوز باسكو فيها الطوغي عجبتني وفيها المارون وعندي بزاف صوالح اللي سيتيغ دي بونطالون ايتو يجو معاها وعجبتني باسكو كومبونسي و 1500 ما باتلي افير شابه ابيها شريها. وثاني هذه كيما نقولوا حنايا تروك كلاسيك ماشي حاجه دي موديل تقدر تلبسيها بوندون 1 an 2 ans 3 ans باسكو سامبل سيدير لي كلاسيك تقدر تلبسيها. هذه بور لي ساندال اللي شريتهم 1500. ويكون ثاني الساك شريته ثاني ماشي غالي شريته 100 دينار. ثاني هذا ماغازان في عبد المهيدي يبيع كاع لي ساك 100 دينار نورمالمون تعرفوه. ها هو شريته 100 دينار شباب عجبني. فوالا درت هذا ديجا لبسته نحلها لكم تشوفوه. فوالا عندنا هنايا الداخل شوف راكو يبان لكم ولا لا. المهم فيه هنايا دو بارتي هنايا وهنا الداخل تاني كاين هكا بيتيت بوش فيها بيان سور هكا تبلع. وهنا الثاني تقدري ديري وجاي هنا كلشي عندها دوغي. وانا كنت خايفه ان ما يتبلعليش باسكو وليت هكا وهي اللي هي العفسه انا ما عرفتهاش هاي كيما هكا باسكو انا وليت نحله ونبلع ما نعرفش كي نبلعها هي غير تزير على هادو باش تبلع لك. وهنا شي شباب لا كولور تاعها روز بودري. وانا عندي دي ساندال روز بودري وعندي دي روب هكا في الروز بودري ساتير لا كولور تجي بزاف مع صوالحي. هنا هذا هو قلت لكم شريته 100 دينار. هاد لو بونطالون اللي فيه شريته من ماغازان في لاباستيك كنديره ماشي بروموسيون من كان جايبهم موان شير يبيع فيهم رخاص يبيع فيهم 100 دينار. تاني عجبوني بزاف هادو لي بونطالون. يعجبني هذا الستيل تاع لي بونطالون في الصيف اللي يجو براتيك نلبسهم بزاف انا في الصيف باسكو يجي تيسو يجي خفيف تيسو وما يجوش غاليين تاني ما يبيعوهمش غاليين. وعندي هاد الخطره شيت هذا عجبني في الغوز وشيت افون واحد وريته لكم بالك في الانستا اللي تبعوني في الانستا ولا ميم جو بونس في لي فيديو افون ماني عاقله. المهم شيته كنت شباب جاي اريور بلون بلو نوي اي روز بودري. هذا شباب كيما قلت لكم لي فيه وجاي تاي ستاندار وجاي شباب في اللبسه تاعو ويجي انا نلبسه مع لي دو نلبسها مع لي باسكيت اون كنبغي نلبسها حاجه هكا خفيفه خرجه خفيفه مع دي تيشيرت وثاني نبغي نلبسها ثاني مع هكا دي ليكيت ودي ساندال ولا دي اسكاربان. المهم انا بور موا هذا افير شابه اميدينا وراكي شريتي سان بونطالون فوتي به الصيف. هذا اللي فيه لو ديرني ارتيكل اللي شريته كوتي فيتمون سيتيغ بور لي فيتمون. شريت هاد لو بيجاما شريته مع ماغازان في لاباستي يبيع كو لي بيجاما فام اي انفون بيبي تاني ويبيع تاني بدعيات كوتي تاع بدعيات عجبني بزاف. هادو شفتهم خرجوا على مومون دوني طوندونس خرجوا ومازالوا طوندونس مازالوا على مود. عجبوني عند ايتام عجبوني مي سيتي ان بو شير بور موا. البري تاعهم سيتي انتر 8000 9000 حتى 10000 نعقل بلي سا ديباس لي 8000 دينار وما نقدرش نشريهم 8000 دينار سانسيرمون بور موا سي ترو شير. وميم كنت اون فرانس بري مارك عجبوني مي تاني ما كانش عندي باش نشريهم
باسكو كنت صاي شريت وكملت دراهمي. الوغ قعدوا توجور في خاطري، وشتهم عند هذا في لاباسي يبيعهم 1000 دينار. وي 1000 دينار لي في. كاين دي بونطالون وكاين دي شورت. انا عجبني اون شورت سبيسيالمون تاع الصيف، جي اون شورت وعجبني. كان حاط دو موديل، كاين موديل هكا اللي فيه هذا نيموجي هذا، وكاين موديل اللي فيه لي فريز. انا عجبني هذا، وفيه نورمالمون 3 بياس، فيه سادير on peut dire le haut, la chemise ou la j'ai genre هكا chemise le haut ou le short هذا تاعه. وكاين هذا باش زعما pour cacher les yeux هكا باش ترقدي. انا هذا ما عرفتش نديره، انا هذا غادي نعطيه لبنتي تلعب به باسكو عجبها، كدير هكا تغمض عينيها وترقد. انا ما نديرهش. وكيما قلت لكم لي في ميدينا وبلي تاي صديق تشوفوا هنايا داير دبل اكس ال. هكا هاهي دبل اكس ال. انا شريته دبل اكس ال باسكو في ماناش نديرو لي سياج، بروبليم ماناش نديرو لي سياج، ما كاينش لي سياج. الوغ ديته ما بغيتش ندير اكس ال، خفت هذا تاع صديق تاع الرقاد هذا ما تخرجي به، خفت يصير عليا. قلت لا ندير دبل اكس ال هكا باش كاع جاني كبير ما يعنيش. الوغ هذا وبغيت نقول لكم سيته لي فيه في الدار، ودبل اكس ال جاني بيان، ما جانيش مزير، جاني غايه، جا بيان فيه ما ديتاش اكس ال. هذا بور لو ديرني ارتيكل تاع لي فيتمون اللي شريته. دوك نوريلكم لي كوسميتيك شريت. دوك بور لي برودوي كوسميتيك لي في غادي نوريلكم شريت، ماشيتش بزاف. شريت عندنا ماغازان جاي في بلاص غرغيطه معروف سمو كونفيتيري دو بونور. هذا كونفيتيري دو بونور على باس كان يبيع كو دو بارفان ويبيع لي شوكولا صدر كيما لينتس وكيندر. المهم كان يبيع هادو لي شوكولا لي بونبون اللي جايين صدر ماشي تاع مارك، ماشي تاع البلاد. وكان يبيع لي بارفان. ابري زاد ريسامون مش با وين تا ما عندناش بزاف، زاد ثاني راه يبيع لي كوسميتيك، راه يبيع توتكي شامبوان ابري شامبوان، توتكي بار لي سيروم لي كريم، ويبيع صوالح توجور صوالح شابين وصوالح لي ترو دوموندي وما نلقاهمش تاني بزاف. الوغ شتري هاد لاكام فونتين عجبتني بزاف لي في. غسلت بيها 2 فوا و جي كوافي مي شوفو فريمون شابه بزاف. دايوغ ميم لا كوافوز ريحتها هبال، ريحتها شابه بزاف. ومن لا كوافوز رحت عندها بور كوافي مي شوفو قالت لي ريحه شعرك راه فيه ريحه شابه بزاف، باش راكي غاسله شعرك؟ قلت لها راني غاسله بلان بونتين، ما عرفتهاش. قالت لي هذه كيرغان، وريتها لها في لي فوتو قالت لي شابه تاع انا غسلت بيه عجبني. هذا لابري شامبوان باغ كونط ماشي بزاف، شوفوا 160 لابري شامبوان يكمل فيت تقدر نعاود نشي لابري شامبوان. وها هو لو شامبوان 250 ولو ماسك لا كونتيتي فيه نورمالمون تاني ماشي بزاف 160. مي معليش انايا نكمل لي نعاود نشري واحد شامبو بلي غادي يقعد لي بلوس كو لو ماسك et l'après shampoing mais ماشي مشكل. le prix تاعهم c'est pour le shampoing et après shampoing c'est 69. ما بغيتش نقلع، قلت حتى نفيد ونعاود نقلع باش لو بري ما يهربليش، خفت ننسى لو بري. سي 69 و لو ماسك 750 دينار. ها هو غير باش تعرفوا لي بري تاوعه. و جو بونس مانيش سيغ باش ما نقعدش نخلط فيكم، جو بونس راه دايرهم بروموسيون. هادو بور لا غام كابيلير اللي شريتها تاع بونتين. درك نوريكم بارفان شريت. بوغ لو او دو تواليت الخطره ولا البارفان اللي شريته هاد الخطره فاصون هذا لو صدق عجبني بزاف وماشي غالي لي فيه، ماشي كاع غالي. جو بس بوكو بلوس جو كونساي لي ستوديونت لي سيان تحوس على بارفان شباب ماشي غالي. هذا شريته تاع بري مارك اللي فيه نوريكم هكا باش تسكريبي لكم فابريكي ان فرانس. ها فوالا باش نبانكم دوك نوريكم بلي تاع بري مارك. ها ولا هنا كاتبين بري مارك، باش بلا يبانلكم تحت هنا كاع دايرين بري مارك. نديركم هكا فوكس باش يبانلكم باش المهم نعاود من بعد شويه. ها ولا بان سي بري مارك. فيه لا كونتيتي فيها ولا 50 مليلتر دايرينها هنايا 50 مليلتر. وريحتها لي في ريحتها هبال. دايوغ ميم الفلاكون شوف كي شباب حطيه في لاكوافوز شباب الفلاكون. جو بونس داينها سادير كيما غوتشي هذاك بلوم
انا مانيش غالطه. غوتشي دايرين هاد العفسه تاع لي فلورال هكا، اسمو فينتاج فلورال تاع بريمارك، اسمو فينتاج فلورال بلومينغ روز. وغوتشي تاني دايرين هكا سيدغ ان بارفان تاعهم داير كاتبينه غوتشي بلوم، تاني هكا فيه لي روز هكا، اسمه لي روز. وريحته بادي فيه، شوفوا ريحته شابه بزاف. حاجه اللي ماشي مليحه سكو ما يقعدش، مي ريحته شابه بزاف، شابه اللي هبلتني، ماشي زعما كنت نعاود نولي نشري. حتى ولا كاينه عفسه سكو ما يقعدش، ما تقعدش تقعد بالك ماكسيموم هكا 4 سوايع 5 سوايع ماكسيموم 5 تبدا تروح لك. مي ريحه شابه بزاف. ولو بري تاعها ماشي غالي، شريتها 1500 دينار. بور موا ماشي غاليه. تاني توجور من عنده شريت هاد لو ستيك، عجبني لا مارك مون سافون. لا مارك مون سافون سي اون مارك لي معروفه، سي اون مارك فرانسيز، سيتي معروفه مون سافون. شريته 29290. وشريته باسكو فاني، انا بغيت صوالح فاني نبغيهم بزاف اباز دو فاني. وتاني باسكو قريت هنا داني بيير دالان اللي هو الشب، ومعروف بلي الشب مليح باش متعرقيش، ولا مليح ما متعرقي ما ديرش الريحه. او باسكو راني بريسك اون سيمين اللي شريته ولا بلوس، وعجبني راني نديره فريمون سانسيرمون مليح، ما ديرش ريحه ولا قاع تعرقي، ما تعرقيش بزاف. هادي بور لو ستيك اللي شريته من عندها. لو ديرني ارتيكل ولا ديرني برودوي شريته سي هاد لو دونتيفريس دو لا مارك لينيفيت، دايرين بلونشور سوبليم، وراني نغسل بيه تاني وعجبني. على باز انا سنيه ماشي صفرين بزاف نورمال، وعجبني هنايا باش تيستي. هنايا داير لك ان تيستور بور فوار لا بلونشور تاع لي دون تاوعك. ومازال ما درت هذا التيستور، غادي نديره ونشوف. تبعوني في الانستا اللي في الانستا توجور تكون هكا حاجه هكا لي ديتاي تو، توجور تلقاوني في الانستا نديرهم. داير لك هنا تمقسيه وتقعدي تبعيه صدير لا كولور تاع سنيك. المهم انايا الا درت هذا لو تيست ندير نحطها لكم في الانستا. وبزاف دي في سقسوني على بزاف صوالح، ونقول لكم بلي انا ما بقاش ندير كلشي. دفا شي صوالح هكا صغار، صوالح خفيف، ولا نروح دي ماغازان ما نبقاش ندير كلشي في اليوتيوب. في الانستا ندير بزاف دي ستوري، وتبعوني. و صديق بور لي في لي بغو زعما لي زوندروا وين نشري لي ماغازان، توجور ندير لكم لي ستوري في الانستا. هذا بور لو ديرني صديق برودوي شريته، وشريته 300 دينار 30000. ها هو البري تاعه. خليتكم كاع لي بري ما بغيتش نقلعهم، قلت حتى ندير لكم هذه لا فيديو ومن بعد نقلع لي بري، باسكو ما بغيتش لي بري يقعدوا لي في لي برودوي. مي قلت لكم نقلعهم. دايرين هو صديق تغسلي به صديق حاجه مليحه، لا بلونشور تبان لي طاش جون يروحوا لك وتقعد هذيك صديق فور يا ميجور تغسلي به، وهذاك السني كيبداو يبانو بيضين. هادي على ما يقولوا. مي دوك انايا نغسل بيه ونشوف بلوتار، باسكو راني اون سيمين غسلت بيه ماشي بزاف. بلوتار اسكو فريمون سنيه كان هذيك لا بلونشور اللي يهضروا عليها. ونقول لكم في الانستا نقول لكم هادو هما كاع لي برودوي شريتهم، لي زارتيكل اللي شريتهم لي في هما لي برودوي كوسميتيك اللي شريتهم، ولي فيتون اللي وريت لكم. ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو. ولي في كيما قلت لكم الا بغيتو تبعوني في الانستا هكا باش تقدر نعطيكم بلوس دي ديتاي على لي برودوي اللي نشريهم، على لندروا اللي نشريهم باش تشوفوا ثاني اكزاكتومون. نديركم لي ستوري. وثاني لي في اللي عجبتكم لا فيديو ديروا لي جيم، وديروا في الكومونتير قولوا واش عجبكم، وقولوا لي نتوما ثاني وين تشروا صوالح هكا دي بروموسيون صوالح شابين في لي ماغازان في وهران. وما تنساوش لي في ابوني على ماشين هكا بور مونكوراجي. وهذا ما كان لي فيه. ونقولكم تهلاو في رواحكم. على بروشين. باي باي.